السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. معكم الأستاذ كريم إيكونوميز في الفيديو الجديد، فيديو رقم 22 بارتي 22 من سلسلة شروحات المادة ديال ستاتستيك ديال السيمستر 1. هذا الفيديو هو الابيسود نيميرو 3، بارتي نيميرو 3 ديال ليكسبليكاسيون ديال ريبريزونطاسيون غرافيك اللي غنشوفو فيه لي بوليغون دو فريكونس، يعني كيفاش كنديرو ريبريزونطاسيون غرافيك ديال لي فريكونس. شفنا في الفيديو دو بارت الفايته كيفاش كنحسبوا لي زيفيكتيف، يعني الفريكونس سامبل. دابا نشوفوا الانواع الاخرى ديال لي فريكونس. Le polygone des fréquences est obtenu en joignant par des segments de droite au milieu des bases supérieures des rectangles permet de rendre compte de la continuité de la variable. À titre exemple, on peut prendre la figure précédente. Donc, le polygone de fréquence واحد la représentation graphique ديال les fréquences cumulées اللي كيكون بحال هاد الشكل هذا. كنديرو هاد لي ريكتانغل، هاد المستطيلات، ولكن هذا مثلا كيكون تناقص، حنا ماشي كنقصو. هذا مثلا كيميلي ديكرواسون، يقدر يكون العكس، كيميلي ديكرواسون، حنا ماشيين وكنطلعو. دونك كنديرو هاد المستطيلات حنا ما كنمثلو لي فريكونس. دونك شوفوا مثلا الكا دان فاريابل ديسكريت، كيفاش كنمثلو هاد لو بوليغون دو فريكونس في كادر فاريابل. لا ريبريزونطاسيون غرافيك دي فريكونس cumulées d'une variable discrète s'effectue sous la forme de graphée en escalier. Les sauts correspondent aux valeurs possibles de la variable et sont égaux aux fréquences cumulées croissantes ou décroissantes. Donc بالنسبة للكا ديال الفاريابل ستاتستيك ديسكريت كنمثلوهم لي زيسكالي بحال شي سلوم، لي زيسكالي. دونك الى اسكالي يكون طالع يعني افكتيف كيميلي كرواسونت، يكون نازل décroissante. Donc, هذا exemple la répartition des étudiants en fonction du nombre de personnes dans la famille. Donc, on a 2, 3, 4, 5 plus de 6. Donc, هذا هما les modalités. Donc, l'effectif عندنا 150 240 340 140 100 190 1060. Donc, حسبوا لي effectif كيميلي كرواسونت. دونك 150 في الاولى، كنزيد لها 240 390، كنزيد لها 390، كنزيد لها 340 370، 370 كنزيد لها 140 870، 870 كنزيد لها 100 970، و 970 كنزيد لها 90 1060. بالنسبه للافيكتيف كيميلي ديكرواسونت العكس، كنبدا بالتوتال وكنقص من هذا الافيكتيف. 1060 ناقص 150 910، 910 ناقص 240 670، 670 ناقص 340 330، 330 ناقص 140 190، 190 ناقص 190. دونك دابا نديرو التمثيل ديال سميتو ديال لي زيسكاليي بوغ ليفيكتيف كيميلي كرواسون. حنا ماشي كنطلعو، يعني كنمثلو. دونك بوغ لا موداليتي جوج شحال عندها 150، ها هي. موداليتي 3 شحال عندها 390، ها هي. موداليتي 4 شحال عندها 730، ها هي 4 عندها 730، ها هي. موداليتي 5 شحال عندها 870، ها هي. موداليتي 6 شحال عندها 970، ها هي. وموداليتي الاخيره بلي دو 6 يعني 7 عندها ها هي 1060، هي هنا كيبقى كونستون. دونك كنديرو الاسكالي، يعني هذاك دونك كنديرو دي اسكالي بحال هكا. حنا ماشي كنطلعو، ها اسكالي، غير هادو ما درتهمش. غديرو بحال هكا اسكالي سلوم، بحال شي دروج. دونك هذا ضربتو هذا مع هذا، ها طالع اسكالي الاول، اسكالي الثاني، اسكالي الثالث، اسكالي. دونك هذا هو بالنسبه للريبارتيسيون كرواسونت. بالنسبه للريبارتيسيون دو كرواسونت العكس، ريبارتيسيون كرواسونت العكس، كنديرو ديسكالي اللي هو ديكرواسونت، يعني كنمثلو هاد الافيكتيف كيميلي ديكرواسونت. دونك بالنسبه لواحد بالنسبه لجوج عندها 1060، ها هي جوج 1060، كندير 1060. 3 عندها 910، ها هي 3 910. 4 عندها 670، 4 670. 5 عندها 330، ها هي 5 330. 6 190، ها هي 190. اونفان اكثر من 60 اللي 7 عندها 90. دونك هنا كندير لي زيسكالي نفس الشيء، اسكالي ماشي كنقصو، ماشي كنزلو، ماشي كنزلو اكسيتيرا. حنا هو كنزلو لي زيسكالي ماشي كنزلو. دابا نشوفو لو كا دين فاريابل ستاتيستيك كونتيني. الكا ديال كونتيني
La courbe de fréquence cumulée croissante se conduit en portant des points correspondant à chaque classe à la limite supérieure de l'intervalle de classe. La courbe de fréquence cumulée décroissante se construit en portant les points correspondant à chaque classe à la limite inférieure de l'intervalle de classe. La présence des classes d'amplitude inégale n'entraîne aucune modification en ce qui concerne la construction de ces courbes. المهم هنا كندير واحد الكورب هو بحال هكا. المهم على حساب الا قال لكم ديروا بوليغون، الا يطلب لكم ديروا بوليغون عاد ديروا هذا، تقدروا ديروا بوليغون. هنا راه نقدروا نديروا بوليغون بحال هذا، ولا تقدروا ديروا انكم ديروا هاد لي زيسكاليي، ولا تقدروا ديروا كورب اللي بغيتو سواء فيهم يعني نفس الطريقه نيت. دونك هنا بالنسبه هنا كنديروا هاد لا كورب هذا كنمثلوا كيميلي كرواسونت والكيميلي ديكرواسونت، كنمثلوا كيميلي كرواسونت والكيميلي ديكرواسونت. دونك هنايا عندنا نوض ان اكزام 10 12 12 14 14 16 16 18 18 20. دونك يعني ها هما هذا هما لي فيكتيف، وهنايا هادوك لي موداليتي. دونك كنبداو بالكرواسونت، هذا بزرق كرواسونت. كرواسونت عندنا بين 10 12 10 12. دونك هنايا هي 10 10 12 شحال فيهم؟ من 10 حتى 12 كاين 530. دونك 10 12 530 ها هي. يعني كنشوفوا كنمثلوا لو بورن سيبيريور ديال الكلاس، راه كنمثلوا لو بورن سيبيريور ديال الكلاس. دابا مثلا 12 هي اللي نديروا لها 530. دونك ها هي 12 هي اللي كنديروا 530. اما هذا كيبقى هنا كي زيرو كنحطوه من الاول 12 530. بوغ 12 14 غنمثلوا 14 14 عندها 780 ها هي 14 780. هنايا 14 16 16 عندها 930 16 930 ها هي. 16 18 18 عندها 1030 18 1030 ها هو. اونفان 18 20 20 عندها 1060 ها هو 1060. دونك كنجمعوا هاد لا كورب هذا ها هو، هذا لا ريبارتيسيون كرواسونت. كي ريبارتيسيون ديكرواسونت العكس، ريبارتيسيون ديكرواسونت العكس، يعني لو بورن انفيريور هو اللي كنمثلوا ليه شحال. يعني دابا 10 غنعطيها 1060 10 نعطيها 1060 ماشي بحال سيبيريور، ماشي كرواسونت. كرواسونت كنمثلوا لو بورن سيبيريور، اما هنا كنمثلوا لو بورن انفيريور. دونك هنايا 1060 نعطيها ل 10 10 1060. هنايا انفيريور 12 12 نعطيها 530 ها هي. هنايا في هذا الكلاس هذا 14 نعطيها 280 ها هي 14 280. هنايا 16 نعطيها 130 16 130. اونفان 16 230. اونفان عندنا هنا 18 نعطيها 30 ها هي 18 30 وهذا زيرو. دونك غنتصل هذا هو لا ريبريزونطاسيون غرافيك ديال الفريكونس كيميلي ديكرواسونت بور لو كا ديال كاركتير كونتيني. دابا نكون هنا سالينا ليكسبليكاسيون ديال ريبريزونطاسيون غرافيك. ان شاء الله عم نزيد لكم واحد الفيديو اللي غنشرح فيه لا ميديال هادو غير الناس اللي كيقراو لا ميديال، حيت ماشي كلشي كيقرا لا ميديال. ندير لكم لا ميديال كيفاش كنحسبوا لا ميديال. ديك الساعات راه ندخلوا في لي شابيتر الاخرين، لي شابيتر ديال دو فاريابل، لي شابيتر ديال لي زانديس، ولي شابيتر ديال لي سيري كرونولوجيك. كان معكم الاستاذ كريم ايكونوميست، والى اللقاء فرصه قادمه باذن الله تعالى.